آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم آپ سے بات کریں گے ایک ایسے عمل کے بارے میں جو عمل آپ کی زندگی کو بدل دے گا، آپ کے مقدر کو چمکا دے گا۔ اگر آپ کے گھر میں کیسی بھی پریشانی ہو، کیسی بھی مصیبت ہو، بیماریاں زیادہ آتی ہوں، کیسی بھی آفات و بلایات ہو، اگر آپ کے گھر کو بھوت پلیت جن جنات کا بسیرا ہو چکا ہو، تو آپ کو یہ چاہیے ایسی پریشانیوں میں آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو ایک عمل دینے والے ہیں۔ وہ عمل جیسے آپ کریں گے انشاءاللہ اس کی طاقت خود دیکھ سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے کے اندر آپ کے مکان میں کچھ ایسا کرشمہ ہوگا، کچھ ایسا خلاصہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ کیسا بھی جادو ہوگا اس کا کاٹ ہو جائے گا، کیسی بھی بندش ہوگی انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفہ کی برکت سے تمام طرح کی بندشوں کا توڑ ہو جاتا ہے، تمام طرح کے جادو ٹونے کا توڑ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے خلاف کوئی دشمن لگا ہے، آپ کے اوپر کرا دھرا دیا ہو، آپ کے کاروبار کے خلاف کرا دھرا دیا ہو، یا کسی شخص کے ساتھ ایسا کرا دھرا دیا، وہ شخص آپ کے گھر میں زیادہ بیمار رہتا ہو، ڈاکٹرز نے لا علاج کر دیا ہو، آپ اس عمل کو دیکھیں، اس عمل کے بارے میں سمجھیں اور ہمارے ساتھ شروع سے آخر تک ویڈیو پر بنے رہیں تاکہ کوئی قیمتی بات آپ کے ذہن سے مس نہ ہو جائے۔ تو دوستو جانتے ہو اس عمل کے بارے میں آخر وہ عمل کون سا ہے؟ دوستو آپ نے درود تاج کے بارے میں بہت کچھ سنا ہوگا، لیکن اگر میں اس کی فضیلت بتانے پر آ جاؤں شاید آپ حیران رہ سکتے ہیں، آپ حیرت میں پڑ سکتے ہیں۔ درود تاج اپنے اندر اتنی طاقت رکھتی ہے کیونکہ درود تاج میں ایسے الفاظ ہیں، پڑھنا بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ ہمارے چینل کے ذریعے سن سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ہر حرف کے بدلے ثواب بھی ملے گا، اور سنتے سنتے جو ذہن میں اپنا مقصد رکھیں گے، حاجت رکھیں گے، اللہ پاک وہ بھی پوری فرمائے گا۔ ناظرین آخر پر پھیر لیں اور اس پانی کو کیا کریں، اپنے مکان کے اندر رکھ دیجئے اور تھوڑا تھوڑا پانی اس میں سے مکان کے چاروں کونوں پر ڈال دیجئے۔ اتنا پانی رکھیں تاکہ تھوڑا تھوڑا پانی مکان کے چاروں کونوں پر ڈال دیں، اور باقی پانی آپ اپنے مکان کے اندر رکھ دیجئے۔ اچانک سے آپ کے گھر میں کیسی بھی آفت ہو، کیسی بھی بلا ہو، کوئی شخص زیادہ بیمار ہو جائے، اسی پانی کو پلا دیجئے، انشاءاللہ 1 منٹ کے اندر اس کا فائدہ آپ کو دکھ جائے گا۔ دوستو ویڈیو پر آپ آخر تک ہمارے ساتھ مکمل بنے اور درود تاج کی تلاوت ضرور سنیں، اور ویڈیو اچھی لگے دل سے لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر تمام مسلمانوں میں ضرور پھیلائیں۔ اور پیارے عزیز دوستو کمنٹس باکس میں ہمیں آمین لکھ کر ضرور بتائیں۔ آئیے سن لیتے ہیں درود تاج کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي الورى مسوى الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين والمغربين،
جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى. مقامه وقاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى. مقامه وقاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين.
جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده سيد المرسلين، خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده سيد المرسلين، خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين.
جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى، صدر العلا نور الهدى، كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى، صدر العلا نور الهدى، كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين.
جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى. مقامه وقاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى. مقامه وقاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين.
جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين
جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى. مقامه وقاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى. مقامه وقاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين
إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقاطي والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقاطي والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين
صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.